سلام سلام بشبوشاتي حبيباتي صديقاتي زميلاتي، إليكم اليوم تدبيرة عاصمية قديمة جدا، يقول لها يما عويشة، أم عويشة ولا دويرة أم عويشة. هنا هذه تجي لا لحم لا دجاج ولا حتى حاجة، بسيطة وبنينة بنينة. جربوها وذوقوها ورجعوا لي بالخبر. مع هذاك الخميرة اللي خبز المطلوع اللي طيبته درته معاها، جاء هايل، يعني أكلة في دقائق بسيطة وبنينة. ذوقوا تشوفوا بنينة بالدنجال، تجي بالبدنجال. هنايا شوفوا الطبق كيفاش داير، بسيط وجميل مثلكم. صلوا على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. نبدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. عندي شوية زيت، يعني عندي كاس زيت، نص كاس زيت، وعندي سنينة ثوم، وعندي طوماطيش مرقية c'est-à-dire مطحونة، وعندي نص مغرف نتاع طوماطيش نتاع العلب c'est-à-dire concentrée. عندي هنا الدنجال، دوك نقشرو ونقطعو مكعبات كبيرة. هنا نخلي الطوماطيش الطوماطيش المصبرة والطماطم الحب يعني الفخاش، نخليهم يتقلوا مليح في الزيت. نزيد لهم شوية ملح حسب الذوق نتاعكم، parce que ما نعطيكمش انايا المقادير، يعني كل واحد والعائلة نتاعو. نخلوها تغلي حتى دير في زيتها، نقصوا لها النار، نزيدوا لها شوية كروية. هنا تبغي الكروية، واللي عنده الحمص طايب من بعد كي يمرق بنص كاس ماء يدير الحمص. انا ما عنديش ومزروبه، قلت ايا ندير هكذا، جات واحد البنه ودرت لها نص مغرف تاع بابريكا، ماهيش تاع الحانوت، مدقوقه، فلفل بريس ولا الداوجه مدقوقه، درتها لها باش تجي حارة وبنينه. اللي ما يبغيش الحرارة يروح لها جعبه يابسة وحده، خلاها تتقلى معاها، يعني الدراري اللي ما عنده ما يقدرش ياكل هكا. الدنجال مقطع هكذا بعد ما كشرته وغسلته وقطعته هكا كبير باش ما حتى كي يذوب، عارفين الدنجال كيساع يذوب. واحد الماكلة هايلة هايلة هايلة، الزرزرواز تقدم هذوك يعرفوها. لا خلوها، قلت لكم كان عندكم شوية حمص طايب روحوا لها في هذا الوقت هذايا ومرقوها بعد ما تخلطوا هذوك. بسم الله الرحمن الرحيم. مرقوها بكاس ماء، voilà كاس ماء، كاس ماء صغير يعني، وخلوها طيب على نار قليله. le temps اللي تروحوا تقضوا ولا انا le temps اللي راح تصلي المغرب برك مع النافلة وهذيك، جيت لقيتها طايبه طايبه زبدة. درت لها جوا فلفل من في النص طياب، وهاك طاب معاها باش نزيدو الحرارة، حنا نبغوا الحرارة يا حراير. ربي يبارك فيكم وجزاكم الله كل خير على التعليقات الجميلة مثلكم، ربي يخليكم ليا وخلاص، ربي الله لا يحرمني منكم ان شاء الله يا ربي. ربي يطول في اعماركم ويبارك فيكم وفي ولادكم. وشوفوا كيفاش جات الحطه نتاعنا هذه بنينه بالدرسه هذيك. كان بغيتو الدرسه الثوم والفلفله هذيك دقوهم مع الكروية، دقوا ما ديرش الكمون يعني مرار. يلا شوفوها كيفاش دايرة بنينه مع خبز الطاجين، جات تقولي تاكلي في اللحم خير، ما فيها ادامات ياسر وما فيها طماطيش يعني يعني طايبه ياسر، نقليها ياسر مليح يعني. هاكو ذوقوا. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ما تنساوش حقا في الاخير ديروا شوية ماشي معدنوس، حشيش مقطف يعني دبشه وورقة نعناع، ديروها لها à la fin تجي هايلة. ما تنسوش les likes وفضلكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.